مرحبا شباب، شلونكم؟ عساكم طيبين بصحة وبسلامة. رجعت لكم بفيديو تحدي اللهجة الإماراتية. عراقي يتحدى اللهجة الإماراتية، بس أنا ما راح أسوي اللهجة كلها، راح أعطيكم كم كلمة من عندها إذا حبيتوا أسوي اللهجة الإماراتية. Soy yo el que no para de llamarte, porque no he podido olvidarte desde aquel día en que te عراقي يتحدى كل اللهجات العربية. لا تنسون، شو تريدون كتبوا لي، اسوي لكم اي لهجة تعجبكم. اللهجة الاماراتية: الشبرية، السرير معناته، كبت، خزانة الملابس، مسيد، مسجد، هي نعم، بسير بيروح، بوش مجموعة، غرشة الزجاج، موتر السيارة، كشخة زين ويعتبر مع ان اعجابك بشيء، الدوبي اللي يكون ملابس، سامان غراض، وين سايرين يعني وين رايحين، وين سايرين وين رايحين. طبعا بعض الكلمات الاماراتية مقاربة للعراقية. اعتقد انه هذا الشيء، طبعا احنا عندنا اهل الجنوب انه الكلام اللي يقولونه مقارب يعني للاماراتي او السعودي او الكويتي. ف الله يزيد المحبة على الدول العربية ويعم الامان والسلام على كل بلادنا العربية. خليني اشوفكم شيء. هذا iPhone 6 Plus، هذا طبعا هذا جوتشي، هذا جوتشي مو للعرض، مو للبيع ولا للاعلان، بس هذه انا مشتريها من زمان. iPhone 7، iPhone 7، iPhone 7، iPhone 8 Plus 64 جيجا بايت، وهذا ال iPhone ال 8 Plus اللي يصير الذهبي، هذا باعوه هذا. وعندنا هذا ال iPhone هم كذلك، هذا iPhone ال 7، هذا هو وغراضه، شنو دا ابيع بيهن. وهذا ال iPhone 7 هو نفسه، هذا هو هنا همينات هذا. وعندنا هذا ال iPhone 6 Plus، هذا راح نخليه جوا الكاميرا هذا ونكسره نسوي طحين. وهذا راح نسوي، راح نشوف القوة مال ال iPhone مالته، راح نخليه جوا الكاميرا. okay، نمشي بسرعة 60 وندوس على ال iPhone وخلينا نشوف ايش راح يصير به من اضرار. okay، او هاي التليفون هذا جديد، لان كل التليفونات جدد. هذا ال 8 Plus راح نسوي قرعه، راح نخلي اساميكم ببرنامج، والبرنامج هو يختار اسم الفائز، واللي يفوز بهذا ال iPhone باي مكان بالعالم ادزه له. اتمنى انه الكل يشارك بهذا الفيديو. لا تنسون سووا اشتراك للقناة، اعجاب للفيديو، سووا مشاركة، سووا share للفيديو. خلينا نبدي وخلينا خلينا ندوس على ال iPhone. فهسه راح نخلي ال iPhone جوا هنا ونبلش. شنو رايكم بالمكان؟ المكان مرة حلو. تتذكرون هذا قبل ايام كنت اصور هنا، كانت الاشجار وكلها راحت من البرد. طبعا هسه مثل ما تشوفون السيارة واقفة، راح اخلي هذا ال iPhone وين جوا السيارة وخليه نشوف التحمل مالته. خلينا نشوف التليفون ايش صار بيه. تعالوا. Woo! Damn, man. What? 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 Oh God, what's your son? What's your son? Damn. ويلي يابا، بعد تليفون شلون صار؟ ووو. شنو، وين الخارطة؟ وين الشاشة؟ بعد الشاشة صار بيها. هاي الدقمة بعد تشتغل؟ هاي الدقمة، بقى بس البطارية هنا. الكاميرا، والله الكاميرا مالته ما بيها شي. God. عاشت ايدك الكاميرا، عاشت ايدك، كسرتي لي اياها. هو هذا اللي اريده اني. راح اذبه هنا، الغرابات ياكلونه. اتمنى ما عجبكم هذا الفيديو، اتمنى عجبكم هذا الفيديو. لا تنسون شباب انه باكر تنتظرونه فيديو ثاني. شو تقولون؟ وين اخلي الايفون الثاني اللي هو وين هذاك جوا بالسياره؟ وين اخلي الايفون الثاني؟ اخليه بجدر مي حار، لو اصعد على بناية عالية واذبه، لو احرقه، لو انطيه؟ انتم اختاروا، اكتبوا لي بالتعليقات شو تريدون اسوي لكم باكر. ها، لا تنسوا قبل لا اختم الفيديو انه اكتب اسمك اكثر من مرة داخل هذا الفيديو، وسوي اشتراك، سوي اعجاب للفيديو، سوي share للفيديو، خلي الكل يستفاد. اكو اربع تليفونات، اثنين ايفون 7 واثنين 8 Plus الجديدات، خلي ادزهن لكم لان حمضن على قلبي. لا تنسون شباب، انا احبكم، تابعونا على الانستغرام، على السناب شات، وعلى قناة مالتي تشتركون بيها. اشوفكم باكر، peace.